La famille, bien ou bien, on se retrouve, nouveau vlog ou la nouvelle vidéo. كنت معول ندير une petite vidéo غادي تشوفوا السوجي في الاخر ديال الفيديو ان شاء الله. غادي نعطيكم عاوتاني واحد الوصفه، انا شبعتكم وصفات مي قلت اجي ندير هنيت فلوق. اليوم شنو؟ اليوم عيد ميلاد ديالي، اليوم 26 عام، كلشي معايا. هابي بيرثداي. اللي عنده شي جوايوز انيفرسير، بون اني، جوايو نويل، كلشي في ليسباس كومونتير، صافي بليزير الدراري. كبرت معاكم تنتوما تتكبروا معايا. دونك اش غادي نديرو هاد الصباح؟ وصلني ميساج 14 ماي اليوم الخميس، اليوم عيد ميلاد ديالي. اليوم لا سي ان اس اس صيفطت لي ميساج بعدين خاصني نمشي للوفا كاش الا ما خفت نكذب باش نشري فلوس ديالي الشهريه. دونك انا غادي نديماري وغادي نمشيو نشوفو. جيسبر ما تكونش الدنيا عامره اليوم، نهار الاول ديال الخلاص، الناس خصهم يمشيو ياخذوا فلوسهم. دونك جيماجين غتكون الدنيا مفرقعه. واخا هكاك معطل لنا شويه دابا، الا ما خفت دابا تكون ديك جوج ليشيه. دونك جيسبر تكون شويه خاويه. المهم ما عليناش، غادي نديماريو وغادي نمشيو وغادي نشوفو. بسم الله. Search. هي بدات تتصب الشقع. دونك جي با كومبري، ما فهمتش علاش وفا كاش سادين ثلاثه هادي. جو بونس با كو مع الثلاثه كيسدو. اي اون بلوس دو سا كاين الصف الدنيا عامره ووفا كاش ساد. ما فهمتش، جي با كومبري الناس اللي جايين الصف وهما سادين. دونك فلوس با بور اوجوردي. دونك غادي نتسناو غدا الجمعه. دونك غدا بقات جو بونس الجمعه السبت، ما عرفتش كيحلوا السبت ولا الحد. دونك سوا الجمعه سوا السبت الا كانوا خدامين، سينو غادي نتسناو حتى اثنين. ديجا كنت عطلوا علينا بجوج سيمانات. سا جو سي با بوركوا، كل واحد واش كيقول لك بغا يجيبها مع العيد. جو سي با، جي با كومبري، ما عليناش. دونك حنا صابرين وكلشي صابر، وهاد الوقت هادي صعيبه. والله الا يدوزنا من هادشي بخير ان شاء الله، ما بقى والو. ما خدامش الكيشي اصلا. شنو هو؟ ما خدامش، قال خصهم يعمروه خوه. ويلي والله كيشي خو. دابا كلشي تخلص اليوم. دونك التجاري كاينه وحده هنايا وحده صافي تنهبط غتركب. دونك ما كاين فلوس لا في التجاري لا في وفا كاش. لا في المغرب. في المغرب خواو فلوس. جينا اخويا بغينا نفس حالنا في نصنا يخويا كلشي. معليش تنهبطو في الدركازه. دونك اون فيت داكشي ديال سميتو ديال فين مشينا وفا كاش راه حالين. غادي كان هابط تيلمون بزاف كو سحاب لي سادين. دونك راه حالين، ولكن واحد الصف دونك دات بناقص. انا بحال داك الشهر اللي داز شنو درت؟ تعطلت بسيمانه. فاش مشيت انا باش نتيدي فلوسي كنت بوحدي خاويه قضيه. دونك دابا بلا ما نتزاحموا، سورتو كو ماشي كلشي كيحترم ديك لا ديستونس سيكوريتي ديال الميترو. عمي ما فهمتش شكون اللي عنده الضو خضر شكون اللي عنده الضو احمر. انا محروق هادشي. دونك غادي نتسنى تيدوز هادشي خويا القضيه شويه ونمشي. شنو مشيت درت؟ مشيت شريت شي حاجه، شي تخابيقات ديال لانيفرسير. علاش؟ ماشي باش نحتفل به، غير باش بغيت ندير لكم واحد التصويره شويه في شكل. المونتاج ديالها ايبر صعيب، واول مره غادي نديرو وغادي نبوستي بحال داك الستيل ديال التصاور في انستغرام. دونك قلت احسن اوكازيون هي هادي، وما حدنا في الكونفينمون. المهم دابا ما تتفهموش اكزاكتومون شنو بغيت نقول، ولكن سيروا الانستغرام وشوفوا التصويره ديال عيد ميلاد غادي تفهموا الستيل. 3 hours later. الا لقيتوني ساليت واحد اللايف معكم في انستغرام، تنشكركم بزاف دوزت معكم 4 سوايع تندويو على اي سوجي متعلق بالميسكولاسيون. سيش بريز دو ماس، اللي ما كيقدرش ياخذ الموسكل، اللي ما كيقدرش ياخذ البوا، اللي باغي ينشف، هادشي كامل دوينا. لي ميثود دونطرينمون دوينا على كلشي. هادشي كامل تندير ديما واحد 2 ولا 3 لايف في السيمانه. دونك تابوناو انستغرام، درتو لكم في الاول لا فيديو، تابوناو تما باش يكونوا دي لايف وكاملين يستافدوا. تلاقيت مع واحد الدري عمر، لا ماشي عمر، سميتو مهدي جوبونس. تلاقيت مع واحد الدري
تبارك الله عليه. هو اللي دات معايا يلاه دابا قطعت معاه دابا وخديت الكونتاكت ديالو، غادي نبقى ندير معاه لي لايف بزاف. علاش؟ داك السيد تبارك الله عليه فاهم وقافز وعنده فراسو تشوفوا. اي وانا هادشي اللي تنبغي، باسكو في هاد اللايف هذا نتوما استفدتوا بزاف، صيفطوا لي ميساجات انكم استفدتوا عجبكم الحال، وانتم استفدتوا وتا انا استفدت من عندكم واستفدت حتى من عنده هو. وهادشي اللي بغينا وهادشي اللي زوين في هادشي، سكو المعلومات كاملين ليكسبيريونس ديالي، لا بتيت اكسبيريونس ديالي، موديست اكسبيريونس اللي عندي، باسكو لونطرينمون وهادشي ديال الماكله وديال لي زونطرينمون راه من 2009 باش بديتو، حنا في 2020 دابا. بديت فاش كان عندي 15 عام داكور، ودرت بزاف ديال الاغلاط. هاد بزاف الاغلاط هما اللي خلاوني 11 عام من بعد ما يكونش عندي شي فيزيك خطير ديال صحاب بوينديا وداك التخربيق. 11 عام عرفتيني، 11 عام ديال لونطرينمون بزاف. بيان سور انا تندوي على الكوتي ناتوريل، كنت باغي نوصل لداكشي راه الدوباج ديك الساعه حال وسهل، ولكن تندوي على الاغلاط اللي درت من هالماكله، سورتو الماكله. ضيعت 4 سنين ديال حياتي، دونك في هاد 10 سنين ولا 11 عام ديال لونطرينمون راه ضيعت 4 سنين ولا 5 سنين ديال حياتي ما بروغريسيتش فيها على ود الماكله. وهادشي اللي تنحاول نعطيكم كمعلومه في لي لايف. دونك تابوناو سي اوبليغاتوار. شنو غادي ندير؟ باقي لي غوبا هنا دابا 3:30 بقات لي ساعه الا ربع. اش غادي ندير؟ عندي هنا بقى لي غوبا ها هو. دونك عندي هنا في التوبيروار كلشي محسوب. هذا هو تريبي اللي شاد كيشد لي التليفون فاش ندير لايف. دونك هذا هو السبوت ديالي، تنجلس في البيت تندير تريبي، تندير فيه التليفون، تنحطو يتشارجا باش يدوز معكم الوقت، سينو غادي تطفى. اي تنبقاو مجمعين الليله كامله، تنبقاو نعاودو لايف مورا لايف. ما تفهمش انا علاش انستغرام كيقطعوا لك اللايف من بعد ساعه، كل ساعه كيتحبس اللايف. ما عليناش. شنو بغيت ندير، شنو لقيتوني تندير قبل ما نبدا اللايف؟ كان درت واحد لانونس في انستغرام على ود الريستورون بروتين بار. كنت نقلب على غرافيك ديزاينر، شي واحد اللي غادي يصوب لي دي بوبليكاسيون الكونت انستغرام ديال بروتين بار. درت انونسو هذا ولقيت واحد الدري الله يعمر دار اون بلوس دو سا ابوني، دونك كيعرفني وكيعرف بلوز او موان لي غو ديالي. صيفط لي شي خدمات كان هو دار باش نعرف واش كيعرف الفوتوشوب مزيان، ودار شي خدمات زوينين. غادي نوريكم فيت في ستيل اللي باغي واحد شويه واللي تقرب ليه وعند دويت معاه قبيله وصيفط ليه داكشي فريمون اللي بغيت بالضبط، والسيد غير فاهم وكيطرف داكشي. غادي نحاول ندير فوكس بيتا. جو سي با واش داير الفوكس مزيان، جو بونس كو مزيان، دونك جو بونس بحال هكا. دونك هذا هو تقريبا الستيل اللي باغيين. دونك صوب شي حاجه نقيه تبارك الله عليه، داكشي اللي كنت ننتظر منه ومازال ان شاء الله يكون الخير. حتى اون ايسي ديفلوبي دابا شي واخا الحاجه صحي وحنا جالسين في الدار وما كاين ما يدار، واخا الريستورون سد وما كاين لا خدمه لا والو، انا شنو تندير من جديد؟ تنحاول نديفلوبي داكشي اللي نتوما ما تشوفوش. تنحاولوا لا كارت بعدا ساليناها، غادي يبداو لي تيست باش نخرجوا لكم لا كارت، وتنقلب انا على لي روسيت بزاف، حيت المنيو كامل ديال بروتين بار دوك لي روسيت راهم ديالي انا تنحط دوك لي روسيت او تنتشاور مع الشيف، تنحاولوا نصوبوا داكشي انا وياه. فوق ما تكون شي فكره تنقترح عليه وتنشوفوا واش داكشي يقدر يدار. دونك هادشي كامل تنديرو ما حدي في الدار وما خارج، ما عندي فين نجري وفين نبرزط راسي، جالس في الدار ترونكيل تندير هادشي. اونتر كوتشينغ اللي تنصوب لي بلان اليمونتير والبروغرام ديال لونطرينمون وهادشي ولي لايف راني تندوز الوقت بيان سور كولونطا، وتنتفرج في كيلكو ستريمينغ في تويتش ديال الناس كيلعبوا كال اوف دوتي. حتى انا تبليت به، انا تندوي معاكم دابا بزاف وغادي نلقى راسي غنموت بالجوع. دونك اش غادي ندير؟ غادي ناخذ الغوبا وغادي تهبطوا معايا، غادي نصوب الغوبا ديال السحور اللي غادي تقدروا نتوما ديروا نتوما غوبا ساهل، اسهل طريقه باش جو بونس هذا هو التيتر ديال الفيديو، اسهل طريقه باش تصوب الشوفان وباش تاكل الشوفان باش يدوز، باش ما تبقاش تقول، حيت الشوفان الا كليتيه عادي راه بحال تاكل القبص، راه ما عنده حتى ذوق، بحال تاكل السيمه ما عندها حتى ذوق حتى معنى. دونك غادي نعطيكم واحد الوصفه اللي غادي تخليكم يبدا يعجبكم الحال، وفاش تبداو تفيقوا في الصباح ولا فاش تبغيو تسحروا تسناو ديك الوقيته ديال الفطور، حيت غادي يعجبكم. اول حاجه غادي نديرو
غادي نطلق الكرونو باش نوريكم كوم كوا لا روسيت هادي ما غاتاخذش لكم الوقت بزاف. دونك تقدروا تصوبوها ان نيبورت كيل مومون. انا غادي نصوبها للسحور، اي سي روسيت تكون نتوما ديروا فاش يخرجوا رمضان ديروا الفطور احسن من احسن الفطور اللي كاينين. دونك الكرونو ها هو. دونك غادي نطلقوا دابا وغادي نخلي التليفون حدايا. دونك اول حاجه غادي دير غادي تكب الحليب. دونك هذا هو الحليب، تقدروا تاخذوا هذا الخيص ديال المرجان. هذا حليب عادي. كاين عاوتاني الحليب اللي بلا لاكتوز. الحليب بلا لاكتوز ما عرفتش شكون اللي دايرو، اذا ما خفت دابا يكون الجوده اللي دايرينو هو اللون ديالو الباكيه ديالو الي فيولي. دونك هذاك حليب بلا لاكتوز الناس اللي عندهم انتوليرونس لاكتوز ولا كيتضرهم المعده فاش كيشربوا الحليب، دونك خذوا هذاك. ولا تقدروا تاخذوا عاوتاني بلاصتو ديروا الماء. انا جو بريفير با ندير الماء. هاد لا روسيت تجي حسن مع الحليب. وكيف قلت لكم هاد لا روسيت هادي اللي غادي ندير دابا تقدروا ديروها في التنشاف كيف التدخين، تقدروا ديروها في لابريز دو ماس كيف لاصيش. راه لي روبا كاملين اللي تناكلوا حنايا فاش نديروا بريباراسيون ولا فاش نديروا بريز دو ماس ولا لاصيش بحال فاش نكونوا في لاصيش ناكلوا الدجاج روز، فاش نكونوا في بريز دو ماس ناكلوا الدجاج روز. فاش كيبقى الفرق كلشي على العبار. فاش نكونوا في بريز دو ماس مثلا في هذا الفطور هذا نقدر ناخذ 100 غرام ديال الشوفان. الا كنت في التنشيف بلاصه ما ناخذ 100 غرام غناخذ 60 ولا 70 على حسب الغراماج ديال الكابز اللي غادي يخصك في الماء. دونك انا غادي نعبر هنايا غادي نمشي غير على 50 غرام حيت يلاه كليت غوبا دابا ما بغيتش نتقل على راسي بزاف عاوتاني. دونك غادي نعبر 50 غرام ديالي كلشي عبار. ديما خاصكم تعبروا اي حاجه. دونك الحليب اونتخ طون ما تخلوش يشعل ما يشعلش ماشي مشكل. دونك كتشعل البوطه تدير الكاسرونه ولا كاسرولا تدير فيها الحليب. الشوفان ها هو تتكبوه هنايا تتخليه واحد شويه بلا ما الشوفان كيبدا يشرب الحليب وبلا ما الحليب كيبدا يغلي ولا يغلى ما عرفتش واش تقولوا. بانانا ها هي. دونك غادي ناخذ بانانا غادي نقشرها. ها القشره ما عندكم ما ديروا بها مسحوا بها وجهكم الا بغيتوا. راه مزيانه للوجه ياك مزيانه للوجه. دونك غادي ناخذ بانانا بحال هكا حيد هادشي ديال اللي هنايا كيبرازطني. هذا اونتخ طون ها هو بدا كيغلى ولا كيغلي شويه. غادي نحركو قص شويه على العافيه باش ما نحرقش الشوفان ديالي نخليه يطيب بشويه. البنانه ها هي بغيتك تاخذ فرشيطه وتمعسها مزيان تمعسها بحال هكا غير فرشيطه. فوالا دونك علاش البنان غادي يعطيك ذوق زوين للبريباراسيون ديالك. حتى هو كاربز. هذا كاربز يجي طالع. دونك بحال كيقول لك مزيان في الصباح تنوض تاخذ معلقه العسل بايزون. هذا والعسل بحال بجوجهم كاربز يجي طالع. دونك مع المزيان الواحد فاش الله كيفيق في الصباح يضرب شويه ديال الكاربز يجي طالع شويه السكر باش يتقاد هادشي شويه باسكو كتكون ليله كامله كتكون ما واكل والو. دونك هنايا البنان ديالي غادي نلوحو هنايا. فوالا اون فوا لحت البنان غادي نجمعو الزبل غادي نحرك. دونك غتبقى تحرك بحال هكا وغادي تخلي داك الشوفان خصو يبدا يشرب الحليب. وانت ديك الساعه عينك ميزانك فاش تشوف داك الحليب كامل تشرب دغيا غادي تعاود تزيدو شويه د الحليب وغادي تخليه. دونك غادي تخليه. بالنسبه للشوفان اللي تناخذ انا اللي خديت هذا المره اللي جربت واللي تقدروا نتوما تاخذوا اللي هو هذا الشوفان هذا. دونك انا دايرو في هذه البواطه هذه ولكن ها هو مارجان. تقدروا تاخذوا المارجان هذا رخيص داكور. جو بونس المخ دابا عندك نص كيلو ب 11 درهم. تقدروا تاخذوا ديال المارجان ولا تاخذوا ديال العبار. ما تثقش فيه بزاف يقدر يكون فيه الغبره داكور. كيكون فيه الغبره و سي با بيان الواحد كياكل شي حاجه فيها الغبره. دونك تاخذوا ديال المارجان رخيص 11 درهم نص كيلو. فوالا دونك بدا كيغلى ولا كيغلي. دونك فوالا ها هو تقال الشيء كيولي بحال هكا ثقيل. دونك بارفي غادي نطفيو على العافيه تو سويت. ها هو موجود هاد الزلافه ديالي. هاد التخليطه الشيء كي تبان لكم. دونك هاد الشيء ثقيل مزيان. دونك غادي يفهمكم سي موجود. فوالا هاد التخليطه هنا غادي نحط هادي هنا. توب كرونو قد هادشي اي فوالا توب كرونو. دونك 4 دقائق و 48 ثانيه. دونك نقل من 5 دقائق انت وجدتي الطول ديالك. دونك اوكين اكسكيوز.
انا مع هادشي شنو غادي نزيد الفريز. دونك الفريز لي كالوري ديالو ايبر هابطين، دونك تقدروا بوفي فلو بيرميتر في لاسيش ولا في لابريز دو ماس ماشي مشكل. دونك غادي ناخذ هاد الفريز ديالي وغادي نزوقو من هنا من الفوق. فوالا. ثاني ولا ثالث حاجه اللي نقدر نزيد، خليكم معايا. دونك عندي هنا شويه ديال اللوز، غادي ناخذ شويه ديال اللوز بور لو بون فات، الدهون الصحيه. دونك غادي ندير واحد شويه ديال اللوز هنا، ماشي بزاف. حاجه اخرى اللي نقدر نزيد عاوتاني الا بغيتو تزيدوها نتوما، انا ما غاديش نفضل ناخذها دابا، هو البيور كاكاوات. البيور كاكاوات هو تاخذوه معلقه وديروه هنايا الوسط. احسن فطور ولا احسن سحور اللي تقدروا تاخذوا دابا. حاجه وحده اللي تقدر مازال تزيد. دونك بالنسبه للفطور هذا انا تنزيد نخلط معاه الواي. دونك اون فوا تنخلط هذا تنديرو الزلافه، ديك الساعه تنزيد الواي. تقدروا تزيدوا الا كانت عندكم واي شكلاط ساباس كريم الشكلاط مع البنان ساباس نيكال. دونك الواي شكلاط باش تزيد عاوتاني سورس ديال البروتين. هنايا عندك سورس الفات باللوز، وعندك سورس دو كاربس بالبنان وبالشوفان وبالحليب، كاربس وبروتين. دونك هذا فطور كومبلي، بروتين كيف قلت لك، فات وكاربس، عندك كلشي. الا بغيتي تزيد مازال تطلع الضوء ديال البروتين غادي تزيد الواي، ما بغيتيش غادي تعتمد على هذا الشيء. وفي الفطور ديالك تقدر تاخذ هذا وتاخذ حداه البيض. دونك دير اومليت ديالك فيها البيضات وحداه تكمل بهذا. دونك عندك كلشي. احسن فطور احسن سحور، راني صوتوا لكم وبصحه وراحه. انت اللي تتفرج في اللايف شكرا انك تبعتي لا فيديو في اللايف. تقولوا لي بزاف فاش كيسالي الفيديو اللايف، فاش كيسالي تقولوا لي غادي نجي فيديو قصيره او رسالات. دونك راني طولت عليكم. نورمالمون في المونتاج غادي تجي واحد ربع ساعه، بين ربع ساعه ثلث ساعه، غنحاول ما نوصلش ثلث ساعه. دونك غادي نختم معكم لا فيديو دغيا. شكرا انكم تبعتوا. قولوا لي عافاكم في لي كومونتير الا عندكم عاوتاني شي فكره على نيكست سوجي. هذا مهم، انا تنتبع داكشي تقولوا لي، تنقرا لي كومونتير كاملين وتنجاوبكم كاملين وتندير داكشي تقولوا لي. دونك قولوا لي الله يرحم بالوالدين. بارطاجي لا فيديو ça fait plaisir. و un petit pouce bleu ما تنساوش un petit pouce bleu باسكو راكم بزاف تتفرجوا وقليل اللي كيدير ان لايك. دونك ديروا لي ان لايك الا عجبتكم لا فيديو. et je vous dis à très bientôt inchallah pour une nouvelle vidéo. وي تزوم فراتو خفتكم بالي. قبل ما ننسى، قبل ما نخرجوا، احتاجيتوا شي حاجه ديال المكملات الغذائيه ما عندي ما تناخذ انا اللي ننصحكم تاخذوا من عنده، حيت عندهم لا كاليتي، وما غاديش ننصحكم تاخذوا شي حاجه اللي غادي تضر لكم. GoPro.com. دونك غادي نخلي لكم السيت هنايا لتحت. دونك سيروا دخلوا شوفوا اللي بغيتو. انا بيانتو غادي ندير لكم انبوكسينغ في انستغرام في الاخر ديال الشهر ديال شنو غادي ناخذ الشهر الجاي. دونك تنشيف ولا تنشيف غتكون في التنشيف. دونك تابوناو انستغرام، تابوناو يوتيوب. احتاجيتوا شي حاجه ديال المكملات قلت لكم هما هنا لتحت. ودابا غادي نخليكم. شكرا انكم تبعتوا الفيديو. ما تنساش.